على فين العزم يا ابو سنه؟ اصل شوق مخنوقه شويه، قلت اخدها تفك عن نفسها في اي حته. وانت ايه اللي خانقك يا شوق؟ الكتمه بين اربع حيطان يا حاج، اتخنقت قلت اخرج اشوف الدنيا. ما شبعتيش من اللي شفتيه يا شوق؟ ده كان زمان يا حاجه، ولا عايزاني اغني له واقول له ارجع، ولا اعيش حياتي احسن مع جوزي وحبيبي وراجلي وسيد المعلمين كمان. تسلمي لي يا شوق، تسلم لي لسانك اللي بينقط شاهد ده. تعيش لي يا عيون شوق. مش يلا عايزه حاجه يا حاجه؟ احنا مش هنتاخر. ولا تتاخروا، كله محصل بعضه. هات يا جمايل يا رب. يلا يلا. طب كله يعيش مع نفسه، اللي ناوي جروحه واللي زعل نفسه، هو اللي كان على روحه. يعيش مع نفسه، يلا واللي زعل نفسه يلا. طب كله يروش، طب كله يفرفش، عيش معاه وعيش كله يدلع. طب واللي يدلع، لا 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 ما تزعليش. شكلك يا بيسا، من ساعة ما ادتني البتاعة دي وانا دماغي هتنفجر، شنيور شغال وش في دماغي. بتاعت انت ضربة حاجة؟ نص حباية من الهباب شقلبت كياني كله، مش هسمع كلامها تاني بنت الجزمة. طب على مهلك يا اختي، رمانة يا دكتورة. اهلا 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 يا قمر. اهلا وسهلا. اتفضلي اتفضلي. سلامتك. اموريني وانا اجيب لك اسطول دكاترة يبقى تحت رجلك، بس انت تقشري. انا تمام. احلى ازازة بعد مزاج نجوم الدلو اخره. مرسي يا شلل، أنا تحت الأمر والطاعة. وريني كده. إيه ملكة نفضتي كده ليه؟ ما إحنا كنا كويسين. شلبي! إيه ده؟ في إيه؟ اثبت! أمورنا يا فندينا. شيل الزبالة دي من هنا، عايز الترابيزة نظيفة. إيه ده؟ مجنون ده ولا إيه؟ أنا مش فاهم. يلا. إيه ده؟ إيه ده يا دكتور؟ أنا فاهمك على كل حاجة. يلا. معلش، تعال اقعد معايا على الباه. أنا مؤاخذة يا فندينا. يلا. إيه؟ أنت لازم تسيب بصمة في كل حتة. خال. أيوه الخال. ده مجنون ده يا شلبي ولا إيه؟ روق روق يا دكتور، أنت محسود. روق. انت عرفت السكه منين؟ البركه في شوق. لا اله الا الله.
مالك يا اخويا؟ مش بيقولوا اللقا نصيب؟ انما ايه الحلاوه دي؟ قمر وانت متعصب. توب علينا ربنا. اه ده خير. اه ده شو؟ اتفضل يا معلم. وادي راسك يا دكتور، انت على راسنا من فوق، واللي حصل الليله دي هلفطت سكارة، وانت عارف معاليك الكباريهات ياما بتلم، بس عشان خاطر الملط عدي الليله. بس دي مش اصول برضو يا ملط. امانا الحركه دي انا مش هبلغها للباشا يا ملط، عشان انت عارف زعل الباشا قد ايه. ولا تحب تجرب؟ احنا غلابه يا دكتور، لا قد زعل معاليك ولا قد زعل معالي الباشا، احنا كلنا هنا خدامين مزاج السيادة. جربني هتشوف. اما نشوف. مانا هلينا انضربت يا مالك. مين قال انضربت؟ انا قلت انضربت؟ هو قال انضربت؟ هي قالت انضربت؟ اشبك ايدي في ايدك كده وشبكة العشرة الكرام دول ومليك علي حلفان، لا سهرك ليلة ولا ألف ليلة وليلة، وادي النطرون بنفسه هيحكي عليها. أمرني، أنت هنا عشان تأمرني. أمر بالسر. رمانة. روق بس واشرب. فرفش كده. منور يا خال. تعيش ابو جمعه. صباحين دخان الخال يا هلا. هتعيش ابو جمعه. هروح الحمام اوضب روحي. وانت يا قمر بما انك دايس المكان مش عايز تقولي اروح الحمام منين؟ امشي شمال توصل. والنبي يا اخويا انا قلت كده من الصبح. الله خلي بالك من نفسك. اسد. علينا ربنا. قال من الحق ابو جمعه، لو تبنا ربنا هيقبل التوبه دي؟ طبعا ربنا بيحب الخطائين التوابين. لعلمك لو كان الشيطان نفسه تاب كان ربنا رجعه ملاك تاني. يا راجل امال انت جمال يا رب. مين ده؟ ده المطني. قولي لي يا بنتي يا سوري، انتي عملتي ايه عشان تجيبي رجل المعلم كده؟ تكونيش يا بنت سحرتي له. والنبي يا ست مطر لا سحر ولا شعوذه، دي توليفه بالصلاه على النبي تولف القلوب على بعض. انا تعبانه قوي يا سوري، خلاص ما عدتش عارفه اعمل ايه في البيت ده، لا عارفه ارضيهم ولا هما مديني فرصه، خلاص تعبت على الاخر. ما تشيليش هم يا ست مطر، ليكي عليا اول ما اتجوز المعلم هخليه يعاملك احسن معامله ويراعيكي كمان. بيت انت نسيتي نفسك يا بنت ولا ايه؟ مني قاعده نضافك؟ لمي نفسك لاديكي بالشبشب. ليه يا ست مطر؟ ليه يعني؟ انا كنت مش نظيفه ولا ايه عشان تنضفين؟ انا زي الفل اهو. لا يا اختي كنت مهمله. اديني نضفت اهو يا ست مطر. يوه. وبعدين يا اختي ما تبقيش حمائيه قوي كده، انا مش قصدي ده، انت جمايلك مغرقاني من فوق لتحت.
استغفر الله العظيم يا رب. انا تعبانه قوي، انا حاسه ان انا في حاجه لابسان. مش انتي قلتي هتروحي للست اللي انت سمعتي عنها دي؟ اروح لها ازاي بس وانا اعرفها منين واروح اقول لها ايه؟ انتي تجيبي لي تليفونها وانا اتصل بيها وافتح لك سكه معاه. ماشي، اجيب لك تليفونها افتحي معاها كل السكك، عايزه اروح لها وانا مرتاحه على الاخر. ماشي يلا يلا كملي شغلك، خليني اروح للمعلم. احلى عيون على كل حبايبنا اللي منورنا النهارده، احلى عيون على المعلم خميس افندينا اللي منورنا هو وصحبته، يعني الهرم الرابع، يعني برج افريقيا العالي، المعلم ابو سنة، احلى عيون على المعلم ابو سنة هو وصحبته، يعني ملوك المزاج العالي كله. اللقاء التالي على انغام الفرقه الاسيه نعيش ونتشقلب مع المرجحه ونجم الاغنيه الشعبيه الفنان عمرو السعيد ودلوعه المسرح الاستعراضي بوسي. الدنيا زي المرجحة يوم تحت وفوق، يا خلق عايشة ومرتاحة وفي ناس مش فوق. الدنيا زي المرجحة يوم تحت وفوق. أفندينا تحية جميلة لحبيب قلبي أحلى أفندينا في الدنيا معلم خميس أفندينا وكل صحبته جميلة من حقيقة حياة غالية. الدنيا مش دنيا عافية ولا عز ومال، الدنيا عايزة قلوب صافية مش قلوان، اللي عداها وقال كافية تحذفه من فوق، إذا كنت عايز تكسبها عايش فيها بالذوق، ماشي بتمرجع فيها من تحت، لفوق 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 لفوق. الله عليك يا شو، الطله اللي مش على البال ولا على الخاطر دي، اتفضلي اشبكي ايدي في ايدك كده، وشبكه العشره الكرام دول ومليك عليا حلفان، انا ما صدقتش نفسي لما شفتك بره في الصاله مندهش من ساعتها. الملط بيضون ينيلك يا واد، النظافه والشياكه اللي انت بقيت فيها دي. سيبك انت، ما هي الدنيا ما بتسيبش الواحد على حاله، مش كده؟ مش لو كنت سمعتي كلامي كان زمانك دلوقتي نجمة المحل الأولى وشايلة المحل ده كله على وسطك. عايزنا نرجع زي زمان، قول للزمان خلي في عينك حصوة ملح وارجع يا زمان. الله عليك يا سلطانة. سلطانة ينيلك، انت لسه فاكر؟ احنا لسه على قديم، حد ينسى سلطانة الطرب وسهيرة قلوب العذارة؟